السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات. مع أيمن عبد الله وسؤال هندسة. أوجد مساحة الدائرة. معنا هنا في دائرة كما نرى أمامنا. هذه الدائرة طبعا في مركز الدائرة هنا O، لكن الدائرة بداخلها مثلث متساوي الساقين. هنا عندك مثلث A B C. AC بتساوي 10 سنتيمتر و BC 10 سنتيمتر، إذا المثلث ده متساوي الساقين، وال AB 12 سنتيمتر. المطلوب إيجاد مساحة الدائرة. يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد. والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قائمة تشغيل في قائمة بعنوان الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر هنبتدي من C، نسقط عمود مارا بمركز الدائرة على AB. هنا طبعا هيقسم لك ال AB إلى جزئين متساويين تماما، وبالتالي طبعا هنا ده عمودي، يعني إذا هنا هيعمل هنا عمودي على كلا الجانبين، يعني إذا عمل لي قسم لي الشكل المثلث ده لمثلثين قائمين. هنا النقطة دي هنسميها P هنا، وبالتالي ده كان كل ده 12 سنتي، فأصبح هنا ده 6 وهنا 6 سنتيمتر. طب لو جينا ان احنا ننظر للمثلث اللي موجود هنا، نجد ان هو مثلث قائم الزاوية، فبالتالي هستغل الموضوع ده في ايجاد قيمة هنا السي بي بيساوي كام. هنبتدي ان احنا نحسبه. يعني انت عندك المثلث اللي بنتكلم عليه اسمه مثلث A P C، ده قائم الزاوية. انت عندك هنا ان ال AC تربيع اللي هو الوتر ده بيساوي هنا AB تربيع زائد بيساوي ضلعي قائمة، طبعا كل تربيع معانا، زائد هنا الCB تربيع. طبعا ال AC تربيع ده بعشرة اهو، 10 تربيع بيساوي ال AB هنا تربيع يعني 6 تربيع، زائد هنا الCB ده المطلوب إيجاده طبعا. يبقى هنا 100 بتساوي 36 زائد السي بي تربيع. طيب يبقى احنا عندنا الآن السي بي تربيع هتساوي 100 ناقص 36، يعني السي بي تربيع ده هتساوي 100 ناقص 36 ب64. طيب نوجد الجذر التربيعي للطرفين عشان نوجد طبعا التربيع ده يروح مع الجذر. يبقى إذا السي بي اللي هي ده بتساوي معايا كام؟ جذر التربيع 8 لل 64 بتساوي 8. طبعا بناخد السالب بيستبعد لأن هنا دي أطوال، يبقى 8 سنتيمتر. فأصبح معانا إن السي بي كل ده الضلع ده بيساوي كام؟ 8 سنتيمتر. طيب هنبتدي نصل AO. هنا هنوصل ده هنا AO، وده طبعا هيساوي ايه؟ R نصف القطر، لان مر بالمركز هنا نصف القطر. ونفس الشيء CO ده هيساوي هنا R نصف القطر ايضا. طيب يبقى اذا معانا ال OB ده بيساوي كام؟ انت عندك السي بي كامل ب8 والسي او بR، يبقى الجزء ده عبارة عن ايه؟ عبارة عن 8 ناقص R، يبقى بتساوي 8 ناقص R. طيب هنروح للمثلث اللي احنا لسه اوجدناه الصغير ده، مثلث قائم ايضا. هنا المثلث ده هنا مثلث اسمه APO، ده مثلث قائم. فهنبتدي منه نوجد. انت عندك ان ال AO اهو، AO تربيع بيساوي AB تربيع زائد OB تربيع. يبقى عندك هنا ده عبارة عن R، يبقى R تربيع بيساوي هنا الستة تربيع زائد ال OB تربيع اللي هو 8 ناقص R الكل تربيع. طيب الجزء ده احنا عايزين ان احنا نوجده، اللي هو ده 8 ناقص R الكل تربيع. ده عبارة عن ايه؟ ادي هنا 8 في 8 يبقى 64 ناقص 16 R زائد الR تربيع. فبالتالي المعادلة بقى بتتكتب معايا هنا الR تربيع دي هتساوي 36 اللي هي 6 تربيع زائد تكتب الجزء ده 64 ناقص 16 R زائد الR تربيع.
طيب خلينا نودي الار دي الناحية التانية، يبقى عندك ار تربيع اللي هي دي ناقص، ده هتروح بإشارة سالبة، ناقص الار تربيع دي بتساوي ال36 زائد يعني 100 بتساوي هنا 100 ناقص 16 ار. طب ار ناقص ار تربيع ناقص ار تربيع يعني هنا صفر، بتساوي هنا 100 ناقص 16 ار. طيب يعني اذا دي ممكن بتروح الناحية التانية تبقى بالموجب، يبقى 16 ار تساوي الماء. جميل جدا. طب ما نقسم على معامل الار اللي هو 16 لكلا الطرفين، يبقى هنا دي بالسلامة. اصبح معايا الار اللي انا محتاجها عشان مساحة الدايرة بتحتاج ار، لان مساحة الدايرة بتساوي باي ار تربيع. فبالتالي الار بتساوي هنا 100 على 16، يعني بتساوي هنا 6.25 الار. يبقى إذا الار بتساوي 6.25. يبقى إذا عندك هنا مساحة الدائرة دي بتساوي إيه؟ باي ار تربيع. الباي بتساوي نسبة تقريبية، هنا الباي أهي بتساوي تقريبا 3.14. يبقى إذا مساحة الدائرة ده هتساوي معايا 3.14 مضروبة في الار اللي احنا جبناها دي، في هنا الار اللي هي 6.25 تربيع، يعني نفس العدد تاني تضربه في نفسه كمان. يبقى إذا بتساوي تقريبا 122 وهنا 66. دي طبعا نسبة تقريبية سنتيمتر مربع. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.